رأسك الذي تلقى طوبة طوح بها بحقد دفين قاتل محترف للعصافير سيظل ينزف أمام عيني من دون توقف. سيظل النخاع الأبيض يتسلل بمكر من الكسور ليلتف حول رقبتي. تعال ومن بجانبي، سأداوي العلامات النارية التي تركها قضيب الحديد على جسدك. سأداوي الثقب الغائر الذي أحدثته رصاصة الكلاشينكوف بين عينيك. سأجعل من لحمي وسادة لجسدك المنهك المتهتك. أكنت أصماً أم إنني لم أسمع صراخك؟ لعلك ابتلعته، لعلك ابتلعت لسانك. قل لي إنك انتحرت اختناقاً، قل لي إنك لم تسمع طقطقة العظام وهي تتكسر واحدة واحدة وتتفكك عن بعضها. قل لي إنك لم تسمع صوته وهو يقول على رأسه: هذه الأرض إرث لهذا الجنس الوسخ من الآلهة الوضيعة، إله عبد لإله عبد، وهكذا إلى ما لا نهاية. لكن النهاية آتية حين أشد قبضتي وأكز على أسناني، أتضخم لأصير عملاق أزرق باردا، وأسحق بقدمي تلك الحثالات من أطراف نظرة العرفة تتساقط قطرات من الأسيد. ذوبوا، تبخروا، أرفع كأسي نخب موتكم وأجلس وحيدا على ظهر كوكب فارغ أنتظر موتي الذي لن يأتي. لكن الحياة ليست رواية مصورة، ولن يتمكن الكاتب من تأليف مستقبل آخر لي أو لكم. وهذا الذبيح الذي أمامي ليس جزءا من أحداث محنطة في أوراق يبعثها العقل حية متى أراد وتعود أدراجها إلى رف مغبر بعد القراءة. هذا الذي أمامي دم سيظل ينزف ومن دون توقف، والطوب الذي ألقي على رأسك يكسر ويتكسر، سيظل يدور في رأسي بعرض سريع وبطيء ومعكوس، وأنا أدور وأتقلب في سريري كمن يضرب جسده بقضيب من الحديد، وأنفجر كمن يتلقى طوبة على رأسه. لم أعد قادرا على الكتابة. بعدما كان القلم سيفا تحول إلى مسمار مهترئ بليد، وبعدما كانت الأوراق تضيق وتضيع الأسطر بين كومة من الأسهم والخرابيش، صارت أوسع من بحر يشاطئ ليلة صيف. وكما الظلام يحل سريعا في كانون الأول ضاما المدينة بعتمته، يبتلع الخرس حبر قلمي، ويتحول القلم شهوانيا عاجزا لا يستطيع اتيان امرأته إذ جف ماؤه. عندها يحل اليأس ضيفا ثقيلا، وتتصارع الأفكار المكبوتة التي لا تجد كلمات تمتطيها وتقاتل عن ظهرها مخلفة صداعا زنخا. وعندها أنظر إلى نفسي في المرآة فلا أرى سوى انعكاس الحائط خلفي. Thank you.
إذن علينا أن نموت هنا في انتظار بلاد لا تأتي. بلاد؟ أنت من تسمي البلاد، أنت من تنفخ فيها روحا، أنت من تجعل منها وسادة لرأسك وفراشا لجسدك. حاولت قبضت حفنات من التراب وشممتها، لعبت الغميطة مع أولاد الجيران، زرت جدتي كل أسبوع كانت تصنع لي كعكا. كل ذلك لم يعني شيئا، وهناك حيث لا أولاد ولا جدات ولا تراب أيضا لن يعنيني الأمر شيئا. وطني الحقيقي هو الانتظار. اسمع اسمع، ولدت في ليمون أتصدق؟ أقصد أن أول ذاكرة لي كانت بين أغصانها، وقالوا لي إنه عندما اكتملت سنة الأولى قطروا ليمونا في فمي. هذه البلاد تذيب الحديد، فكيف بالبشر؟ كان أبي يقول ويعصر السائل الحامضة ويناولني إياه. لهذا سمك جلدي وتوقفت عن الشكوى. اسمع أنت، ثمة شمس تغرب، وثمة رجل واقف داخل صحن من الجبال. ذاك أنا، أحدهم صب حساء فوق رأسي، أحدهم أطلق النار علي، وكثيرون طعنوني في ظهري. ها انظر إليه مثقب كمصفاه، أسمع لحنا جنائزيا، لحن الرجوع الأخير. أتذكره؟ كانوا يعزفونه والقائد يسقي شجرة الحياة بمصاحبة آلات نفخية تسير فيها أنفاس مجموعة من المهرجين. لعل أحدهم تبول في الإبريق المذهب. اسمع، لا تحدثني عن الليمون الحامض والجلد السميك. كأس كريستالية هي يدي، وقنبلة موقوتة عقلي. تك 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 تك، أتسمع؟ طيب ماذا تنتظر إذن؟ أعتقد أن الأمر بات واضحا الآن. أنتظر الانفجار. أنتظر الانفجار. أنتظر الانفجار. أنتظر الانفجار.